على البحر بتاعي بلشتهم من الصيد كبرتهم في ضرب وعير كاري وبطني فاتني من الماء ومضوم ومكرم وانا في اخر المخلص حمامات ما خليت مزرعتي الخضره ما خليت ولا تبطل طبعت المطيشه وما خليت تخليت الطباشات المسمار في وسط الرجال بلت المحل الصابون خلالت لي صحتي خدمت واحد الحمام واحد الشفار تبيع وحده دايره نيكلاج يسحبوا ذهب وهو حمام لقد واحد مراكشي اللي كيف ضربني وليس راه معروف ضربه دخل عليها باش يخول ليها هو بنتي واحد الحته ديال الفرناشي مش بدا معايا الله حتى الوحده خارجه من الحمام حيت هالفرناشي هي الحمام مش بدا معايا الناس تنعاش باش نجيب الخبز لولادي ونوكل معايا خواتاتي وخوتيات الوقت اللي كبروا الولاد وكبروا البنات وحده بالرجال وجات راه وحده البنت وحده ليها كتجي للدار توفات لي بعدا توفي لي با هو الاول كملت امي انت اللي كانت بعدا كاين تمام كانت تجي نأس في داك البيت واخا ما كيكونوش الناس لان امي كانت كتخاف منهم هذيك الخط دابا لي دابا رفعت ليا دابا بانني انا خرجت انا بغيت نخرجها من الدار ما يمكنش انا نخرج وحده عزبه حتى هي عاد تموسينا ونطرد لها لبرا ما كايناش راه هما اللي طاردين عليا ها الدرب وها الاماره وها من راس تراس غادي يقول لك عليا العذاب يدوز هاد الدريبه كنت نصبن فيها حوايج ولا هادي شحال مره داوني خلصت البروسي في المقاطعه على الحوايج نضل قرقب الصلاه نصبح الناس ناسه من في الاخر كان عطيت راسي لخدامي وبقيت نعاون بوا شويه بشويه كنخدم خدمت واحد الحمام اخر ثاني اللي كان مطلب بامسي كاين فلوس كيقول لي بغيتي ناخذ واحد الموبيل بوا انا كنت من قدامك طار من اللي غتاكلها من جاي انا كنت من عندك اكثر كنت تخدم في السابوطاج ديال الحديد غران بان مره الراكل كيكون في الحصن سخون يكوي ليه يديه اش كاين اللي وقع لي حبيبي دابا الخواتات وحده راه ما ساكنش معانا شاريه وجايه باركه معانا تما صاده دارها مانعين عليا البوطه ما نطيب فيها ديال دارنا وديالي انا ما عليهم ما حتى حاجه في داك الشيء ديالي وديال والدي شاري كان شاري زمان بوا داك السبيطار انا عمرت انا اللي عمرت فيها انا اللي قلت بول فلوس دابا من اني من البيوت ما نبرك فيهم شويه ندخل دار حشاك دار الوضو تسد عليا الماء وتخليني كندق طلقي الماء طلقي الماء طلقي الماء ما كتبغيش تطلق لي الماء كتضرب التليفون تبقى على الود ولا شويه الخنزه ديال طمو كاش دايره لينا كيجي كتقول لي انت ديما نظافه وداك تي وليدي راه ما كتلقاش ليا الماء ما تلقاش ليا الماء هو كيأي واخا هو كيأيدو هو كيأيدو انا نقول لك الصراحه حتى واحد فيهم ما حنين فيا انا نقول لك الا جوج ما نكذبش لان دابا قلالت لي صحتي ما بقيتش خدامه دابا الخد قالت لك مشات قدمت لي دواء عند البوليس لانني انا بغيت نخرج وانا دابا شكون اللي خارج انا ولا هي ها الدرب كيشد من راس للراس ها العماره كتشد الا قالوا لك انا واش انا يعني خارجه طارديني ولا انا اللي طاردها راه هي كل شهر في الدار وانا كندور من دار لدار لقد نضغي عند عباد الله هذه ندي لها كناس الكناسه ديالها هذه غسل لها موانا فاش ناكل في ترشي وعلاش انا هاد الولاد اللي ما يعطونيش وعلاش انا تنخرج من دارنا والروسي فيه سمي طبق واش انا عندي حق نسكن ولا عندي حق نخرج وفكوك عباد الله انا هذا ما بقاش الحق في الاخر مشى كنمشوا بزوجات عليا انايا كفوني نتوني مزيان على الشعر من الحمراء من الخروش ديال قصافي غير الراس الراس راه لحوني عند الباب والولد كيشوف والولد الاخر كيشوف ومرته كتشوف كلهم دخلوا صرفوا عليا الباب قلت لي انا اللي كنطالب انا يعاونوني الاولاد هادو اللي انا رافع بهم الدعوه وهاد البنات ياخذ ليا اللي مخزن منهم طري اللي نتفوني وانا مرة نسين لو خدمت لهم وتالي مع اولادي على كتافي وهذيك عندها دارها وجاي هنا كطيب والبطه مانعيني منها طرش لحت عليه يقول لك ديالي العشق ديالي تي غير دموي كله ودابا توفات يلا هاد الايام انا ما شتي حاجه من ديال امي حتى من خويا ساكن فوق منا من اتو ما يدخلش حتى من بنيته جات تشوف امي اللي كانت باقا حيه مريضه قالت لها ما تدخليش لان دابا سيطروا على الدار سيطروا على الدار بزاف دابا تدخلوا حتى واحد يدخل ليها وبالنسبه لي انا مسنه فين نمشي يا وليد وين انا غنعطيها شحال قد الناس غادي يهزوا هادو اللي مخرجيني راه انا وليد خدمت عليهم وراه كانوا مع اولادي راه كبروا ماشي ما كبرش وحده راه تزوجات راه تبارك الله وحده جوج بارت مات هذه الاخرى ما نجوجش حق وليد ولكن انظر صغار اش من دابا داروا عليا الديوان جا عندي الولد قال لك انا قال لي انا باغي انا ولدي غنزل هنايا يسكن قلت له شنو هي كيفاش ولدك يجي يسكن قال لي قال لي ايه هي تبرك ولدي توا غيجي يسكن ايه والله لا بقيتيها هنايا قلت له ما بقيتش انا والله لا بقيتش هنايا كاين المخدم ياك حبيبي كاين المخدم هي وهي تقول لي والله دير الخط والخواتات بجوج والله تندير الكارطونه
وتبكي معش ما تريا يقول لك القانون ما كاينش اللي قال لي خرج الخرج دابا الحاجه اللي كنطالب انايا اللي كنطالب راني مكرفصه وكناكل غير في الديون وراني ماشي عاد اليوم ومشاو ديكلارو بيا وعمرك ما شتي ديكلارو مشاو ديكلارو جات في نهارها وشكون غتعطيني استيد عطى لي مرت ولدي ماشي اللي قال لي مشاو دعوني وملي هو تمي جاتني الاستيد عاد باش غادي نمشي كنقابل المخزن من حقي نمشي من حقي عيط ليا هوت عندهم يلا السيد هوت مع الدرجه ديال الكوميساريه ويقول لي بلوصات السعديه بحال قولي كانوا داير معاه رانديب ويقول لي كانوا في قهوه قلت له فين كتعرفني وليدي رسلت بك ليه قلت له ولدي ما راكش تنضيها قال لي بكي بكي تنجي نعمر ديك المحضر ايوا قول لي وليدي قلت له شوف انا احترمت واحترمت المهنه ديالكم ما تنهضش عليا ما تنهضش عليا وما عندك حق تنهض عليا صافي بارك ياك حبيبي.